ندخل عليك وقت الصلاة وانت بلباس غير لائق. الإقاميس هو الحل. pochette صغيرة عازلة للماء تفتحها تولي قميص، تقدر تمشيها معك وين ما تحب، إما للخدمة، للبحر، لل sport، ولا تخليها في السيارة. الأهم من هذا أنه ما يفوتوكش وقت الصلاة بسبة اللبسة. قميص مصنوع من أجود أنواع القماش، خفيف، ما يشدش سخانة وما يتكرفصش. باش تعاود ترجعو la pochette تاعو بزاف سهلة، ما عليك غير تخرج الجيب، تنحي القميص وتعاود تدخلو في الجيب تاعو. كما راهي تبين الفيديو، طريقة جد بسيطة، في بضع ثواني يتحول لك من قميص عادي إلى pochette.